نطلبوا من اللعابه يكونوا رجال في ال terrain. سمحوا لنا و c'est grave، نقسم لك بالله لا نضرينا. ها وراه بالكدروسي الله يرحمه، وراه هتفي، وراه فريحه، وراه المولوديه تاع زمان. نطلبوا joueurs يلعبوا لنا على القميص، على l'équipe. حنا نلعبوا قلب، مولوديه نبغوها من قلبنا، حاملين نبغوها من قلب. انا كي شفت كرلوم طلع ضرب barre بالراس، وراه l'attaquant اللي يضرب بالراس. est-ce que راكم تسرينو؟ est-ce que ما راكمش ترينو؟ فهمونا. نشوفوا ال joueurs يلعبوا بالبوله ويطيحوا غير واحد. طلبوا من الانصار وقفوا مع l'équipe تاعكم. انا لقيت joueur دروك خارج قال لي وقفوا مع l'équipe، على بالك راه يهضر. حنا دروك نلعبوا huis clos، équipe غادي تخسر، ندخلوا équipe غادي تخسر. كلش من الانصار. حنا اللي نوقفوها وحنا اللي نبدلوا وحنا اللي نديروا التغيير. نجوا نوقفوا على الاداره، نهضروا، نوقفوا مع l'équipe تاعنا. حنا نشوفوا ال joueurs هادو، ما فهمتش انا نقول est-ce que راكم تسرينو؟ est-ce que ما راكمش ترينو؟ فهمونا. نشوفوا ال joueurs يلعبوا بالبوله ويطيحوا غير وحدهم. وين راهي الخدمه؟ وين راهم les matchs؟ وين راهي المولديه؟ وين راهي الهيبه تاع المولديه؟ وين راهي تجي اقمو تربحك في ستادك؟ انت joueur تقارع l'arbitre، تلعب على الفار، تلعب وطيح. بزاف علينا حنايا خويا. نطلبوا من الاداره التغيير. هذا يا سي طاهر، c'est vrai تود l'équipe، c'est vrai تود الفريق، كوما راك تجي ما رانا نشوف لا نتائج لا والو. نطلبوا بالتغيير من الاداره. حنا الانصار اقسم بالله لا رانا نبكوا. ها la partie huis clos، رانا جايين ومجرجرين في البرد وفي النو. اش راكم باغي اكثر من هكذا؟ ونطلبوا من الانصار يوقفوا مع l'équipe، نطلبوا مع الانصار. اساس مدير في الحمري. هذه هي. عرف اش تجيب لنا joueurs اخويا، وما تقعدش غير تخلط علينا. وماذا بكم وقفوا مع l'équipe نيشان ولا ديروا لنا حل. حنا غادي نوقفوا ونقعدوا غير كيما هكذا. ومازال الانصار ان شاء الله يعاودوا يولوا ونجوا الماتش الجاي ان شاء الله وندخلوا ونطلبوا بالتغيير من الاداره. يا خويا رانا في قريب 30 عام، قريب 30 راوني ما شته ما. وين راه جود هادو les attaquants جبتهم؟ وين راهم؟ حنا نشوف وجوبه يعطيك الصحه، مختار خيط المغري كبير يعطيك الصحه، كرون تلعب قلب يعطيك الصحه. نطلبوا كاع ال joueurs ان شاء الله يكونوا يلعبوا من قلبهم كيما هكذا. راك تجي تلعب ما تلعبش على الدرا. قريب 30 عام بلا titre. سمحوا لنا و c'est grave، نقسم لك بالله لا نضرينا. ونطلبوا من الانصار، الحاجه الاولى الانصار الله يرضي لكم على الوالدين، ارواحوا نوقفوا مع l'équipe تاعنا. كي يوصل ال joueur يقول لي وين راكم ما وقفتوا مع l'équipe، c'est grave. نطلبوا حنا نوقفوا مع l'équipe تاعنا. راهم يدوا الدراهم واللعب والو. هذه هي المولوديه. والله لا عيب علينا، عيب علينا، عيب علينا، والله لا عيب. 10 ملايين. يا joueurs الله يهديكم، العبوا قلب ورب. علاش الجمهور مساكين غادي يمولي ويطيب في قلبه؟ فنو جايين. ها جايين فنو يديبلاسوا معاكم. الله ينعل الشيطان ابن عمي. هذه مولوديه فريق كبير علينا وعليكم كاع. 30 عام. ها وراه بالكدروسي الله يرحمه، وراه هتفي، وراه فريحه، وراه المولوديه تاع زمان. ها يا اللاعب الله يهديكم، الله يهديكم، ما خصكم حتى حاجه. ها والله تخلوا الشعب يبكي وتخلوا غادي مولي. الله يهديكم. ومولوديه فريق قوي وفريق كبير، مولوديه فريق كبير. صورنا باللي رانا عند الصاد ونطلبوا بالانصار هذه هي. مع l'équipe تاعهم. ويلق الانصار يوقفوا معاهم، راهم في المره والحلوه معاهم. حنا نطلبوا من اللعابه يكونوا رجال في ال terrain. غير اللي يجي يربحنا هنا ويروح بلا مدرب، ما عندوش مدرب ربحونا. حنا عندنا فريق قوي والمولوديه اول فريق. شوف الحلوه طلعت لها ود عمي. علاه؟ هي علاش جات؟ Dieu est avec nous. Le bon Dieu est avec les justes, les honnêtes et les sincères.